بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد عليه الصلاة والسلام. بسم الله، توكلنا على الله. بالنسبة لهذه الحصة اللي زوينة بطبيعة الحال، بالتواجد ديالكم وبالمتابعة ديالكم وبالطاقة ديالكم بطبيعة الحال. Alors، فاحنا دخلنا لاخر مرحلة، اخر مرحلة في الاساسي الاول، الاساسي الاول اللي خاصو يكون ضابطو اي تلميذ ou bien اي تلميذه ما بغاش يطيح en panne في البكالوريا، هما المعادلات، les équations، سواء ديال الدرجة الاولى، سواء ديال الدرجة الثانيه، سواء ديال la première degré، سواء ديال la seconde degré. Ça marche؟ اليوم غنشوفوا اخر stage اللي هما المتراجحات ديال الدرجة الثانيه، les inéquations de la seconde ou bien la deuxième degré. Alors، فبالنسبه اللي جديد معنا فمرحبا به. الحصص الاخرين راه باقيين كاملين مسجلين، كاملين مسجلين في المواقع الحيوية ديال prof نجم سفيان، على الراس ديالهم قناة ديالي على اليوتيوب، وايضا الصفحة على الانستغرام، والصفحة كذلك على الفيسبوك. وما تنساوش ديروا لنا متابعه على صفحة التيك توك. Alors، ف قلنا وسبق لينا ذكرنا شباب، هادشي كامل شرحته ما عقلتش انا حصه. المهم، الحصة اللي قبل من هذه شفنا كيفاش نديرو جدول الاشارة ou bien tableau de signe de la seconde degré. قلنا seconde degré عندها ثلاثة الحالات لا رابعه العدويه. Ça marche؟ يا اما يكونوا عندها حلان، deux solutions، يا اما يكون عندها حل واحد، unique solution، يا اما ليس لها حل، n'admet pas solution. الا كانت الدرجة الثانية عندها جوج حلول، signification ديالها ان ال delta ou bien discriminant فهي supérieur à zéro. الا كانت عندها حل واحد، يعني ال delta égal à zéro. الا كانت ليس لها حل، فال delta inférieur à zéro. وكاملين عندهم جدول الاشاره. Ça marche؟ يعني الدرجة الثانية فيها ثلاثة جداول الاشارة على حسب الحل، واش عندها جوج ولا عندها وحده ولا ما عندهاش. الا عندها، شوف شوف، واحد اللقطة تنعطيها للتلاميذ ديالي تيبقاو عاقلين عليها. Alors، عندك جوج، دائما نزيد واحد باش تعرف شحال، وهنا غتجمع ال total ديال الخانات، الخانات الاساسيه. المهم، الخانات ما عرفتش، راه خوكم كيسول في العربيه، ما عرفتش واش بالتاء مربوطة ولا مبسوطه، سمحوا لينا وصافي. Alors، لاحظ معايا النوطه، شحال عندي هنا؟ واحد، نزيد واحد، تعطينا deux cases، مزيان، جوج خانات، مزيان. هنا نزيد واحد، يعني شحال تولي عندي؟ خانه واحده. يعني واحد النوطه تنبارطاجيها مع التلاميذ وهادي نبارطاجيها باش عمرك ما تحفظ، انت غتبقى mémorisé ودائما تبقى فاهم ومستحيل تحيد لك من هذاك الراس ديالك. شوف، لاحظ معايا ثلاثة الخانات، شتي؟ ها هي ثلاثه، vraiment كاينين ثلاثه، واحد، جوج، ثلاثه. اليمين واليسار، à droite و à gauche، signe de A، والوسط ال contraire signe de A. وانا قلت لكم A هو العدد اللي مضروب في x au carré، هو ال nombre multiplié fois ماذا؟ fois x carré. OK، يعني هو 20 x carré. هنا كما قلت لك عندها واحد، زدنا واحد، ولات عندها جوج خانات. لاحظ معايا، جوج خانات. وهنا اللي حاكمه ال croix و la zone هي اشارة A، هي اللي حاكماها، فهمتي؟ هي اللي حاكماها هنا، هي اشارة A. وانا نبهت لكم، قلت لكم حذاري يا خوتي، حذاري، فيها attention، فرقوا لينا الله يرحم بها الوالدين ما بين الدرجة الاولى وما بين الدرجة الثانيه. ففي الدرجة الاولى تتكون هنا A وتتكون هنا moins A، يعني اشارة A وعكس اشارة A. بينما في الدرجة الثانية يا اخوان تتكون هنا A وتتكون هنا A. يعني fais attention، شوف لي الله يرضي عليك، واش انت خدام في الدرجة الاولى ولا انت خدام في الدرجة الثانيه. الدرجة الاولى راه عندها غير طابلو واحد، بينما الدرجة الثانية عندها ثلاثة طابلوات. OK استاذ، وعقل عليها مزيان، راس الطارو مزيان. قلنا الا ما كانش ليس لها حل، alors فاللي حاكمه مسيطرة هنا هي اشارة A، يعني A هي اللي فاريها. Alors، بطبيعة الحال راه حطيت لكم ملخص، راه نبدا نبارطاجي لكم ملخص سواء في ال groupe، اللي ما داخلش الجروبات ديالنا ديال الواتساب فيدخل، ها هو فينا هو، وراه قريب نبدا نحط ليانات ان شاء الله. Ça marche؟ يعني دخل عندي هنا، ادخل عندي هنا، ادخل عندي هنا، راه كاين PDF، كاين بزاف ديال الحوايج زوينين، دخلوا هنا ان شاء الله. Alors، let's go. فاين خليناها؟ ها هي، كلشي عندك. شوف، والله ما عندك شي عذر. قسما بالله ما عندك شي عذر، كلشي عندك. والسيري يا استاذ موجدها لك ومضيع فيها وقت وعاطيها لك انت، خسر 10 ريال خرجها وبدا تخدم مع استاذ. هادشي اللي تخدم انا استاذ سير تعاودو في الدفتر ديالك. دير واحد الدفتر خاص سميتو الدفتر prof نوجمي سفيان maths bac 2000 طيط طريطيط. شوف انت اش من باك عندك، ça marche مزيان. Alors let's go على بركة الله. C، okay، C عاطينا الحالة الاولى هي ناقص 12 x au carré. شوف، راه هادشي راه خدمته، وحنا دابا باغي نشوفو غير les inéquations كيفاش نتعاملوا معاهم. Alors الهدف ديالنا كتذكير، والله يرضي عليكم سيروا تفرجوا في الحصص كاملين ديال الاساسيات من A B، المتراجحات، يعني l'inéquation. الهدف ديالها هو نلقى مجال. هذا هو الهدف ديالك، هو انك تلقى مجال، يعني تلقى l'intervalle. Ça marche شباب؟ مزيان. Alors حنا كيفاش نحلو l'inéquation؟ اول حاجه، l'inéquation من تكون عندنا واحد اللعيبة بحال هكا، انا نعاود نشرحها، وكاينه هاد اللعيبة بحال هكا. هادشي اللي كاين، كاينه واحد اللعيبة صغار من zéro وكاينه واحد اللعيبة كبر من zéro. انا نعاود نذكر بالنسبة واحد النوطه كنت شرحتها في la première degré. هنا كاينه moins l'infini، plus l'infini، وهنا كاين ال zéro. Alors لاحظ معايا، شوف، تخرج واحد السهم بحال هكا، يعني القدام ديال ال zéro. Alors ها هو القدام ديال ال zéro. القدام ديال ال zéro، هاد l'intervalle كامل فهو positif. هاد جا القميقيم هنا وبحال تخرج السهم. بالنسبة للتلاميذ اللي تتلفوا ما تعرفش واش هي plus ولا moins، يعني هاد البلاصة positif وهاد البلاصة négatif، يعني اللور ديال zéro فهو كيدير فهو négatif. يعني انت ou bien انت باش تعرف واش تقلب على الجهة positif ou bien تتقلب على الجهة négatif. يعني انا وريتك واحد الديكور باش انك تبقى عاقل، وقول لي مهلاش فيك مزيان. دابا نمشيو، الا بغينا نديرو ال résoudre ديال هاد l'inéquation، اول حاجة ترجع للسطر تقول نضع، on pose بان moins 12 حيد x au carré moins 5 x plus 3 égale 0. غتبوزي على اساس انها équation، وما تقولش لي هادي راه سطار بانك ما تعرفش تحلها. راه تعلمنا كيفاش نحلوها في الحصة 2 C 5 ولا 4. هادشي علمتو لك بالتفصيل الممل، ما خليش لك شي عذر. Alors مع نمشيو نديرو لها mademoiselle delta، وما تسولنيش علاش نقول لها mademoiselle. Okay، يعني مباشرة واحد اللعيبة au carré ناقص 4 في واحد اللعيبة في واحد اللعيبه. هنا b هي ناقص 5، لان قلنا b هو عشير x. راه علاش قلت لك تفرج في الحصص اللي فاتوا. هنا تنحطوا a هو عشير x au carré، يعني هو ناقص 12، pardon، هنا 3. شوف، ما تكرفش خويا، خشي الله ما بغيت لك تكرفيس. غتمشي ال calculatrice الشينوا محبوبة الجماهير، هدير ناقص 5. شوف، غلط واحد ما ديرش فيها حميدة ال maths، غلط واحد يمشي لك كلشي غلط حبيبي. Alors هنا في 3، خلي الشينوا تكلف مزيان. عطاتنا 169. Alors 169 شباب فهي supérieur à zéro. مزيان. الا كانت supérieure à zéro ف l'équation admet deux solutions، وبلا ما تقول لي ما عارفهمش لاننا شرحناهم. مباشرة نديرهم شباب، هما ناقص b، ça veut dire هي 5، ناقص جذر delta. Delta خرجت لينا هي 169. نمشيو للشينوا طرق. Okay، 13. ولكن حذاري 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 ثم حذاري، وبزاف تاع التلاميذ تيظنوا بان المقام فيه غير جوج بكثرة ما تيبقاو خدامين على a تساوي واحد. هنا دايرين جوج a، ولكن a حاضره بقوه. شنو هي a؟ هي ناقص 12. شوف، ما تمحن ما والو، غتمشي لل calculatrice غتقول لها 5 ناقص 13 على جوج في اي حاجة بين قوسين. الله يرضي عليكم ديروا لها اقواس، لان calculatrice الحساب من programme عندها واحد الخوارزميه، خاصها تقول لك الا ما درتيش لي انا قوس راه نقدر نعطيك غلط، نقدر انا نحسبو جامع ولا شي لعيبه. دائما الله يرضي عليكم الاقواس. تساوي alors 1 sur 3. بالنسبة ل x جوج ما تمحنش فيها الله يرضي عليك، عادي، درتي هنا moins هنا دير plus. وشوف. انت اصلا لا داعي باش تمسح كل شيء. شوف، كون ذكي، كون smart اصاحبي. انت راه من la famille ديال prof النجم، راه خصك تخدم العقل ديالك. زائد، اوكي، ناقص 3 على 4. Alors هاي ناقص 3 على 4. مزيان. Alors l'équation ديال la second degré، راه لي هادي شرحنا فيها مزيان. L'équation ديال la second degré عندها deux solutions، delta supérieur zéro يكون عندها الطابلو. سالينا سالينا، finito، طرا طرا طرا، moins l'infini، plus l'infini. الكتيكيت عندنا هنا هي ناقص 3 على 4 والشارف هي 1 على 3. هنا تنحطو l'expression moins 12 حيد x carré moins 5 x plus 3. غنديرو ال rond-point، وهذا ال rond-point راه شرحت. عندك شي واحد يمشي يقول rond-point، ها هي تا ها هي، ما تقولش rond-point الاستاذ. ال rond-point بيني وبينكم حنا. بعض المصطلحات غيكون هنا قلنا لكم الانعدام، annulation ديال l'expression، شرحت هادشي هنا. la alors باش تلقى لي la a، سير قصد x au carré. احنا قصدنا كان x au carré. اش كاين ورا x au carré؟ كاين وراها moins 12، ناقص 12. Alors ناقص 12 positif ولا négatif؟ راه سطارو، الله يرضي عليك، الله، انا عارفك مجتهد. Négatif، يعني دير لي هنا moins moins plus. دابا نرجعوا، حنا علاش تنقلبوا؟ قلنا هنا بحال هكا inférieur zéro، يعني تنقلبوا على البلاصة ال négatif. يعني فين عندنا البلاصة ال négatif؟ عندنا ici و ici. هاد البلاصة ما باغيناش. يعني مجموعة الحلول S غتكون من moins l'infini ناقص 3 على 4. كيفاش ننقز من لهنا؟ ندير زليليقه، ها هي زليليقه l'union، يعني دير لي الاتحاد السوفيتي. Alors 1 على 3 plus l'infini. مزيان. شوف، l'infini الله يجازيها بالخير، ما تلقاوش معاها مشاكل، دائما عندها المجال مفتوح، دائما حلا وتدوح مسكينه، دائما ما عندها المجال مفتوح. Ça marche. Alors غاي هنا عند les nombres، عند الاعداد، لا، fais attention، انا نشرح لك انا، الله يرضي عليك باش تتبع معايا. الاعداد، الا كان عندنا nombre هنا، الله يرضي عليك، عندك جوج حالات: يا اما تكون في هذه الحالة ou bien تكون في هذه الحاله. الا كنتي في هذه الحالة فالمجال تيكون مغلق مغلق، الا كنتي في هذه الحالة فالمجال تيكون مفتوح. مزيان. نجي نشوفوا حنا اين حاله خدامين فيها. خدامين في هذه الحاله، يعني ديال strictement قطعا، وهذا الشيء كنت déjà شارحو. Alors بما انه عندنا قطعا، المجال كيكون l'intervalle ديالي مفتوح. الله يرضي عليك، هاي الله يفتح عليك، هاي مزيان. دابا let's go الحالة الثانيه. اوكي، الحالة الثانية عطينا اربعه. شوف، نفس ال technique. Alors عندنا l'inéquation ديال la second degré، بغينا نعرفوها فين هي positive، ولكن fais attention، عندك هنا ou égal. بما انه عندك ou égal، فاذا كان عندي شي nombre هيكون عندنا داير هيكون عندنا fermé. نضع en pause هذا الشيء design هيبقى غير يتعاود. Alors 4 x au carré ناقص 4 x زائد 1 تساوي 0. دلتا دير ناقص 4 au carré ناقص 4 في a اللي هي 4 في c اللي هي 1. بغيتي ما تكتبش 1، ما كاينش غرام تاع المشكل، ما تكتبوش اصلا 1 حشومه، ولكن انت ك débiteur خاصك دير هادشي. المهم انا عندي هو التلميذ يفهم، من بعد هو بوحدو تيبدا ي développer راسو، يقول ويلي انا هزيت ال niveau، علاش نبقى ندير 1؟ يعني انت كمبتدئ، انت الله يرضي عليك كمبتدئه ما فيها باس. بحال ملي كنا صغار كنا تنديروا المشايه، يعني دابا حنا باقيين تنديروا المشايه، ما بقيناش نديروها. اوكي، zéro، الله يبعد عليكم ال zéro في النقاط يا ربي، يا ربي العائلة ديال prof النجمي يا ربي، واليوم الجمعة يا ربي بعد عليهم ال zéro يا ربي، يا ربي حضر لهم ال zéro، حط حدا 12 حدا جوج يا ربي، 12 ولا 120 يعني 20. Ça marche. الله يسهل عليكم كاملين ان شاء الله. يلا. دابا عندنا l'équation ديال la seconde degré، discriminant ديالها ou bien solution ديالها nulle، يعني تولي عندنا x 0 هي moins b، راه شرحناه، يعني تولي عندنا 4. Fais attention هنا 2 a هي 4، مشات لينا هادي مع هادي، تبقى لينا un demi. مزيان، تران نمشيو نديرو طابلو الحلال. Moins l'infini plus l'infini، راه شرحت لك علاش. واحد، جوج، rond-point، نحطو هنا l'expression ناقص 4 x زائد واحد. OK، هنا شكون اللي حاكماها؟ شكون اللي حاكماها؟ A هي اللي حاكمه. تنديرو هنا اشارة a، اشارة a، signe de a، signe de a. Alors a دائما باغي تقصد a، قصد x au carré، وشوف وراها اش كاين؟ كاين ربعة. اذا ولكن دائما خذ العدد اللي مضروب. راه كاينين بعض المرات تنشوف بعض الاساتذة المريقلين، فهمتي، شي حاجة عاديه، تيبغي يقولب التلميذ، تيدير مثلا x au carré 4 بحال هكا. الترتيب ديال normalement تنبداو ب les constantes وال inconnue تنخليه هو الاخر، يعني المجهول هو الاخر. ولكن بعض الاساتذة تيبغيو يصيدوا التلاميذ، تحية ليهم، تيبغيو يشوفوا واش التلميذ فاهم ولا ما فاهمش. دابا تشوف a مع من x au carré مع من en couple، مع من كاينه، ça marche؟ وشوف ال signe ديال مع من كاينه، واش positif ولا négatif. راه هي a، يعني تكون عندنا plus وتكون عندنا plus. Alors حنا اش تنقلبوا شباب؟ تنقلبوا على البلاصة positive، يعني هي positive هنا، positive هنا. هتقول لي واش هاد البلاصة ناخدوها ولا ما ناخدوهاش؟ تيبقى على حسب واش عندنا هادو ولا عندنا هادو. Alors الا كاين عندنا هادي، صافي، هاد النقطة غيتصال. الا كانت عندنا هاد الحاله، الا كانت عندنا هادو تيبقى متقطع. غتقول لي كيفاش؟ انا نجي نشرحها لك بواحد الطريقه. Alors S غتكون من moins l'infini حتى لواحد على جوج، ياك؟ كاينه تنقيزه هنا، واحد على جوج plus l'infini. Alors غادي ما عندناش معاها مشكل. هنا بما انه عندنا ou égal، غيكون عندنا l'intervalle، الله يرضي عليك، غيكون عندنا l'intervalle fermé. يعني بلغه اخرى بغينا حنا واحد على جوج. من تكون عندنا واحد ال nombre fermé، تنقصدو بان داك ال nombre بغيناه. OK، يعني داك ال nombre بغيناه. Alors بما انه باغينا، يعني هاد البلاصة اتصال مع بعضياتها، يعني بلغه اخرى غتعطينا من moins l'infini حتى plus l'infini، يعني بلغه اخرى غتعطينا هي R. يعني انت كتلميذ، انت كتلميذه، درتي هادي ou bien درتي هادي، راه بحال بحال. OK، دابا اجرى لك ما جرى ليا، ندوزو الحالة ثلاثه. نكتب ثلاثة ثلاثة وانتم بارطاجيو وطاقيو لي les amis ديالكم باش نكملو. Alors مزيان، OK. والدراري والدريات ديروا شي حركه، راه كاينين نفس العناصر تيبقاو يتفاعلوا معانا، الاخرين يديروا شي حركه. Alors شوف، بلا ما نكثروا الهضره، on pose دوك اللعيبات، راه صافي راه فهمتوهم. OK، دابا نمشي نديرو la delta، هي جوج au carré ناقص أربعة في a هي moins deux في c اللي هي moins un. Alors je sais انها غتعطينا moins 4، mais نمشيو دائما calculatrice، لا ثقة في عتيقة، كاينش الحساب، ما معاش اللعب. دابا راه مشكل بزاف تاع التلاميذ، تيكون فاهم، تيقول، تيصيفط لك message، تيقول لك استاذ انا فاهم الدرس ولكن تمشي للفرض وما تنعرفش نكمل. علاش؟ لانك انت عندك مشكل في ال calcul. عندنا moins 4. تلاميذ تيظن بانه الا فهم هذيك راه صافي، راه فهمتي كلشي. لا، راه عندك واحد الفراغ في ال calcul، خصك تمشي تحل لنا داك الفراغ. هنا x هذا شحف شحف، راه لي هذا moins l'infini plus l'infini. هنا تنحط l'expression ديالي plus 2 x moins 1. Alors هنا شكون اللي حاكماها؟ مزيان، شكون اللي حاكماها؟ اشارة a، signe de a. Alors signe de a غنمشيو نقصدوها. Alors signe de a، x au carré en couple مع moins 2، يعني négatif. يعني دابا نرجع نقلب على ال solution ديالي S. شوف الشباب، حنا بغينا نقلبوا على البلاصة اللي هي كي دايرة، فهي négatif، وحنا. تلقاو بان هذه كاملة négatif على R، يعني تكون عندنا هي من moins l'infini plus l'infini، يعني بلغه اخرى هي R. دابا تخيلوا معايا، تخيل، صافي حنا راه جاوبنا، صافي هذا هو la réponse ديالي. دابا تخيل معايا كان عندنا داك l'expression supérieur égal zéro وانت خرج لك في ال tableau de signe، ماشي يعني ال tableau de signe تاكد لي بان هذه négatif. حنا هنا تنقلبوا على بلاصة positive، هنا ما عندناش شي بلاصة positive. اذا انت في l'ensemble اش دير؟ S بانها l'ensemble vide، ça marche؟ هي l'ensemble vide. علاش؟ لانه انا تنقلب على البلاصة اللي هي positive وانا ال signe ديال هذه فهي 100% négatif، يعني بحال قلنا ما عندهاش solution. اذا ما عندهاش solution شنديروا لها؟ l'ensemble vide. Alors دابا نمشيو لاخر حاله، اخر حاله، حاله مهمة جدا. ال quatre عندنا moins x plus 8 facteur x carré moins 2 x moins 15 supérieur 0. يعني حنا البلاصة اللي تنقلبوا عليها هي positive، والنقطة الثانية اللي خاصك تشوف ليا الله يرضي عليك هي strictement. صافي، تنقلب على البلاصة positive strictement، يعني اي nombre غيكون عندنا l'intervalle ديالو مفتوح، غيكون l'intervalle ouvert. شوف اتبوزي على اساس انها équation طان، هطيح في هذيك اللعيبة اللي شرحت لك في la séance الثانية في les bases. a fois b égale 0 équivaut بان a égale 0 ou bien ماذا؟ او b égale 0، يعني ناقص x زائد 8 تتساوي 0 ou bien x carré ناقص 2 x 1 تتساوي 0. Alors هذه حاله راسها براسها، يعني ان ناقص x تتساوي ناقص 8، يعني ان x تتساوي 8. مشات لي هذه مع هذه شخبط شخابيط. هذه نديرو لها delta، delta ديال هذه عطينا moins 2 au carré moins 4 في a اللي هي 1 في c moins 15. امشيو عند ال chinois ال maths، moins 2 carré. شباب راه ما تنضرب ما والو، راه غير هادشي حديت شارحو، يعني ما كاين لاش نعاودو يا خوتنا. كنا جالسين في moins 15 لت. Alors 64، alors 64 فهي admet deux solutions مباشره، ما نبقاوش نلعبوا مع هادشي. Alors غتعطينا هي 2 plus ولا moins بحال بحال، plus 8 على ماذا؟ على جوج. Alors غتعطينا هي 5. الاخرى x جوج الا مشيتي حسبتيها غتعطيك هي ناقص 3. OK، طن ça marche هي هادي. دابا fais attention، دابا هادشي راه ماشي شي حاجه. دابا fais attention في الطابلو اللي ندير انا دابا. دابا انا نمشي بشوي لان انا ما كاينه هنا، واخا déjà شارحو ولكن خصنا نتمعنوا في هاد البلاصه. نحطو هنا x، هادي كاملة polynôme، يعني moins l'infini plus l'infini. Les solutions اللي عندي، fais attention، حذاري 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 حذاري. ال solution الاول وعندنا هاد ال solution وهاد ال solution، هنستفوهم وننظموهم من الصغير للكبير. Alors الصغيور عندنا ناقص 3، اللي تابع ناقص 3 5، واللي تابع 5 8. غتكون عندنا السطح هو هذا و première عندنا هذا وهذا عندنا هو السفلي. Alors هنا غنحط l'expression الاول وهنا غنحط l'expression الثاني وهنا نحط ال produit ديالهم fois x carré moins 2 x. تستونا ليا دابا، الله يرضي عليك ما تفكر في حتى شي حاجه، تبع معايا انا لان هذا الشيء مهم. دابا غنحاول انني نستعمل ملونات باش انكم تفهموا. Alors الحل ديال هذا راه هو هذا، مزيان، والحل ديال هذا هما هادو، مزيان. ناضي البلاصه. بما انه عندنا ال produit، فما يكونوا عندك دويرات هبطهم عادي، ما تفكرش فيها جوج خطرات. والفراغات اللي بقاو لك انا تنفضل دير شي نقيتات، دير نقيتات بحال هكا، اي فراغ باش يكون داكشي منظم. دابا نمشيو نعمرو ال tableau. Alors l'équation ديال premier degré. À droite ديال l'annulation signe de A و à gauche contraire signe de A، يعني على اليمين اشارة A ديال الانعدام وعلى اليسار عكس اشارة A. A في الدرجة الاولى كاينه مع x، x معاها الناقص، يعني تكون هنا moins وهنا تكون plus plus plus. هادشي شرحته اصلا، هذه كاملة plus ولكن فرقتها على les intervalles بثلاثه. هنا عندها deux solutions، يعني هنا à droite و à gauche signe de A، الوسط ال contraire. Alors signe de A positif، حتى هاد البلاصة كاملة positif، هنا ال négatif. Alors ال produit ديال نفس ال signe positif، différence signe négatif، نفس الاشارة موجبه واشاره مختلفة الجداء ديالهم فهو سالب. دابا اجرى لك ما جرى ليا. دابا نتوما اللي تلقاو ليا ال solution. يلا دابا قولوا لي ال solution على شكل، ماشي بطبيعة الحال تعطيني l'intervalle. شوف، عطوني les solutions في commentaire. حنا شوف، انا نقول لك، حنا تنقلبوا على البلاصة هادي. شوف، انا نقاد لك هادشي هاي باش كلشي يكون حداك. حنا دابا ها هي، حنا بغينا نشوفوا فين هو ال supérieur strictement zéro، وها هو ال tableau de signe ديال هاد l'expression. ها هو دابا هادي، وشوف ليا فين هي ماذا positif. ت concentra معايا الله يرضي عليك. شوف، حنا تنقلبوا على بلاصة positive. دور عويناتك في l'expression. هذا هو l'expression، بغينا نعرفوا فين positif. ها هو positif هنا او positif هنا. بانت، يعني انا غيكون عندي من moins l'infini حتى ناقص 3، غنقز، غندير الزليليقه هنا، union 5 8/3. مزيان. L'infini ما الرجولة دائما مفتوحه. هنا مشي عند les nombres. Les nombres عطيتك واحد ال note شرت ليك ليها قبيله، قلت لك مني يكون عندك strictement وتدير كلشي ouvert، ما تفكرش جوج خطرات، كلشي ouvert، يعني كلشي دير لي l'intervalle مفتوح. Ça marche شباب؟ Alors شوف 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 شوف، لا هذه راه سحبت 8 8، pardon pardon، انا 3، pardon. Alors انا كاينه 8. بيس عليكم ونتلاقاو في الحصه.